كروش تعصبات، عبرات عليكم. انا اللي كنهضر، انا اللي كنهضر. انا اللي كنعرف ليها مصاحبه مع واحد الحاج هنا في الرباط، واحد الملياردير كيقلبها صباح وعشيه، كيقلبها عليها ريحتها خانزه. شرا ليها bracelet، شرا ليها خاتم ديال الذهب، وشرا ليها iPhone. كتجي عنده هنايا ساكن في حي الرياض، كتجي لعنده في هرهوره، كتجي لعنده عاد حيدات واحد الكرش. تواصلت معايا انا، قالت لي راني حامله، قالت لي نجي عندكم شحال هادي، قالت لي غادي نجي لعندكم بغيت نحيد الكرش. قالت لي امي السخط وهالرضا، وانت امي كتصوني ما باغاش هادشي، السخط وهالرضا. قلت لها انا ماشي سوقي، انت محيده الكرش وتجي عندي انا طيت تموتي ليا انا، انت اصلا كلك مريضه. هذيك الانسانة مختله عقليا، كتقول لكم عادل، عادل سمح فيك ما بغاكش، عادل سمح فيك ما بغاكش، تقبليها. عادل اللي كتصرفي عليه وكتعطيه الفلوس وكتقطعي ليه البي، بغاني بغاني. واش من بغا كنتي عامرة كلك ولاد، كل ولد قدو وكل ولد قدو، وولدك قد صاحبك، ولدك قد صاحبك، ولدك قد صاحبك، والراجل ديال بمن غيتزوج؟ بهنكاره عامرة ولاد. اش كتحسبي في راسك؟ ميكة الزبل، انت مجرد ميكة الزبل، ولا شيء، ولا شيء، ولا شيء، ولا شيء. سكايرين. نقول واحد الحاجة، دابا كيسحابها كتعاير الناس كاملين، كيسحابها نسكتوا لها الله، لا سحابها. الراجل باش تزوج صدقتي لا بات الاولاد لا الصاحب، وطرز لك القالب للاسف، للاسف طرز لك حبيبتي القالب. اللي كتعايري سامية، سامية مجوجه على سنة الله ورسوله، انت كتقيلي عند الحاج هنايا، الحاج طحنون كيطحن فيك صباح وعشية على وديت خاتم. انا ما نبيعش انا لحمي على وديت خاتم، للاسف انت شايطه. انت بعدا كون كنتي كتمرقي كاع ما تهضري قدام باك، عاقل خطبني، امتى خطبك؟ وعادل راه قد ولدك الكبير ومزوج وعنده بنت، عنده بنت، كتخربقي. انت عندك سيري تخرا، انت عندك غرض. انا اللي سبيتك ما سباتك سامية، جدك لساميه، يا قلتي سامية انت اللي جبدتينا، يا قلتي سامية درويشه، ولكن طحتي مع مرت باك. ça va pas ولا اما غتعطينا اتساع واما غنجبدك. فين هو داك ال bébé اللي كان عندك واللي كتعايري سامية؟ كانت حامله بالكذوب. سامية راه عندها راجل، سيري شوفي انت من عند من حملتي وفين طيحتي. طيحتيه في كازا، كنتي غتجي لعندنا هنا تجلسي عندنا هنايا باش ولادك ما يعيقوش بيك. حنا اختي ما تجيبيش هنا الجنابة وما تجيبيش هنا اختي المونتيف، انت تمشي ديري الفحشه وتجي تباتي عندنا هنا. سيري بعدا باتي في دارك، وانت اللي كتعايري المغاربة، المغاربة بزاف عليك، بزاف عليك. وانا اللي غنحدد لك السرعة، انا اللي سبيتك ما سباتك السامية. انا جيت من داري وراجلي سخط عليا قال لي ما تمشيش، وانا جيت. سيري طيحت الكروش يا الكمايه يا السكيريه يا اللي تحلونتي على رجال كاع اليوتيوب. هضري مع ولدك فيما هذيك فريزه اللي تحلونتي على راجلها وكانت غتضربك. قولوا فريزه تهضر. فريزه مشات تبات عندها قالت لها راجلك تنبغيه، كنبغي راجلك، بغات تنتحر من الشرجم. يا كان كلبه انت كاع الرجالة بغيتيهم يا المدوده، يا المدوده. سيري اختي حكي فيه شي السودانية وحكي فيه الملحة باش تبردي. اما حنا راه برجالنا وبزاف عليك وما توصلي. راه طلع واحد هذاك جبد لي سميتو، طلع واحد بغيتي تصاحبي معاه ساكن في برا، شوهك. جبدي لي هو عندي هنا في التليفون، جبدي لي نوريه لهم، جبدي لي فين هو تليفوني، تليفوني ها هو. شوهك بغيتي تا هو تصاحبي معاه، ولكن للاسف طلع شوهك. هذاك تيفرقع العاهرات هذاك. ها هو بلاتي جبدو فين هو الانستغرام. سمعتيني؟ وانت قاعدة داك الراس تضربي فيه رديتي بحال البركاصه. خلاص نقتل راسي يسبح. تقتلي راسك؟ القانون لا يحمي المغفل تقعدي. ها هو البنات، ها هو. سمعوا سمعي. على المتشردات سمعوا سكتوا، ما لقاتش اللي يجبد. سمعوا سكتوا. حاجة الاخوان عارفين على من غادي نهضر، على هاد المتشرده هادي اللي نهار مشات ام السعديه الله يرحمها ما لقاتش اللي يجبعها. الاخوان انا ماشي من عويدي انني نخرج شي يعني نخرج شي هضره. عبدو دخلوا لعند عبدو نوري شي حاجة ولا كذا، الا لا ظلم ولا ظلم كيظلم نفسه. سبات كذا، انا ما على باليش دير لي، ولكن باش تجرأ وتخرج في مكالمة مع طالوني وتقول لي جزائرية وتوانسه ومخوتي والمغاربة كاملين ولاد القحاب ولاد كذا وشبعات فينا سبان، انا نقدر نتنازل على راسي كدري ديما انا تنعاير كذا، نقدر نقول سمعوا سمعوا سمعي سمعي. ديالي مغربية والاب ديالي مغربي، donc انت بحال هذيك اللقطة ديال الاب ديالي والام ديالي داخلين في هاد المغاربة اللي عايرتي انت. غادي نقول لك غير واحد القضية، الهجاله القحبه من المغاربة اللي سبيتيهم، كاين هذا المغربي هذا اللي كنتي بحال الكلبة عنده، كنتي كتبوسي الرجلين غير باش نتلاقى معاك ونحطو فيك. في 2023 كنا كنطلعوا عند الهام وتامر، غتعقلي على هاد الهضرة اللي غادي نقول لك وغادي نصدمك. دخلوا عند عبدو. ملي حسيتي براسك تقمعتي جريتي راسك وما بقيتيش كتهضري معاه، كنتي قلتي لي يا عبدو واش غتهبط للمغرب؟ قلت لك غادي نهبط للمغرب ولكن غنقدر نهبط حتى شهر 9 ولا شهر 8. قلتي لي ايوا صافي تنتلاقاو وكذا، صافي وسدينا الموضوع تمايا في live، حيت كان بنادم كيتفرج والناس كيقول لي يا عبدو هذه طايحة فيك وبغاتك تكربلها وما بغيتش نهضر حيت ماشي من عوايدي انا. خليني نسمع الناس، خليني. دزتي هضرتي معايا وقلتي لي يا عبدو فوقاش غادي تهبط للمغرب في 2023؟ قلت لك نهار كذا وكذا، قلتي لي شنو بغيت نتلاقاو؟ قلت لك راه ما نطلعش لكازا حيت عندي مده قصيرة غادي نجلس غير في الجديدة. قلتي لي ماشي مشكل غنشوف كيفاش ندير مع امي السعديه وكذا، ونجي عندك ندوز انا وياك ال week-end. بغات دوزي ال week-end، ديما كدوزي ال week-end انت. الناس اللي بعقلهم وكذا غايقول لك كيفاش ال week-end، واش مأدوبة غداء مأدوبة حواء. سمعتو؟ بغيتي ديري معاه مندوبة عشاء ساعة فرطك، صافي بركة عليك. دخلوا لعند عبدو البنات وتصنتوا شوهك. دابا انت كلشي ضدك، بغيتي حتى حنا تكوني ضدنا؟ لا يعقل. سامية درويشه جاوبيني انا. دخلوا عند عبدو اللي ساكن في برا، اصلا انت كتلصقي في اي راجل. سيروا عند فريزه، قالت الراجل كنبغيك، واش عباد الله وحده عارضه عليها وكتقولي على راجلها كنبغيك، لقيتيها ماشي مرا كون مدقات ديال امك. شحال من وحده انا تلوطتي ليا براجلي، سامية تلوطتي ليا براجلها. انت زعما انت هضري معاه، انت زعما انت هي المريقله وهي المطوره. الو سمعتيني؟ وسيري حنا بزاف عليك وما توصليناش وحنا ساكتين. سيري شوفي الكروش من عند من كتجيبيهم، حنا ما كنخرجوا نجيبو كروش في صوت الليل. والحاج اللي مصاحبه معاه باش كيصرف عليك، باش كتعطي العادل. قالك شرا ليها ال confiture، شرا لك ال confiture، كتبيعي راسك على ال confiture والطحين. والله يعطيك غدل، وسيري الله يعطيك غدل. سامية بزاف عليك، سامية حليتي لها الثلاجة وكتقولي ليها ما عنديش بنوكل لولادي وصيفطات لك 1000 درهم. وسيري دري مع ولادك انتي. ما وسيري عند الحاج يشري لك الطحين وال confiture، راه خواتك اخوالك البلاكار. ام سامية لا تزوجات بسيد الرجال ومزوجه بسيد الرجال، كيتكتي سيدك عاتق اللي بغيتي تديه ليها. سمعتيني؟ بزاف عليك سامية، وطحتيها مع عيالات باكا حبيبتي. لا يحييك. وسيري كتبوا لها الحاج خنشه ديال الطحين، الحاج وبعتي بعتي لا les fesses ديالك على وديت قرعه ال confiture. ويلي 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 بحال على الشرجم. ولا عملية كاع ما نجحتش، هذاك الشيء مهرهر، واش هذاك الشيء هابط، واش عجينه خامره، واش طارود الزبل، وريحتك تعطعط، ريحه الشحومات تعطعط. مشيتي حيدتي الشحومات، حيتي الشحومات باقا ريحتك تعطعط. وسير الله يعطيك غدل، وسير الله يعطيك غا العزة مدل. راه كيفي انت patronne، انت patronne، ولكن انا غنحدد لك السرعة. المقالب ديالهم كذوب، وانت براسك حياتك كذوب، وانت هي اللي كذبتي على عباد الله اللي كتقول لهم انا بغيت نتزوج بيا عادل، ودابا هادو اللي كذبتي على الناس كتقول لهم بغيت نتزوج، ما كتمرقيش. قالت لهم في اليوتيوب عيد ميلاد وكتباع لهم في التيك توك كتقول لهم ودايره اشهار لهذاك السيدة اللي جات دارت ليها، اللي جابت ليها داك الشيء المحمر ولا ما عرفت داك الشيء. حنا كيجينا بالعرام، بالعرام ما كنبغيوش. دايرة publicité ودايره بالجواج. وسير حنا بزاف، حنا ما كنعطيوش الحمنه، حنا ما كنبيعوش الحمنه لا العويديل ولا الحاج على قرعه ال confiture وعلى قرعه ديال الطحين. اقسم بالله لا كتبيع الحمه على قرعه ديال الطحين وعلى جوج دجاجات. حنا بزاف عليك، ما توصليناش. حنا لحمنا غالي، حنا ذاتنا غالية، حنا ذاتنا غالية بزاف عليك، ما توصليناش. انت كلشي ضدك، كلشي ظالمك بلاتي. حنا عرفنا سبات المغاربة، المغاربة اللي كيجيو من هذوك بحالها. انت كلشي ظالمك، سبحان الله. ظالمك فريزه، ظالمك الحكومة، ظالمك طالوني، ظالمك سامية، ظالمك سامية، ظالمك كروفيطه، ظالمك فلانه. انا نسميهم ترجعي تهضري معاها attention، ماشي سوقنا بيناتهم. سبحان الله، انت كلشي ظالمك، كلشي ظالمك، انت اللي بريئة. وسيري طلبي السلامة، وسيري طلبي السلامة. حنا بزاف عليك، ما توصليناش، ما توصلينا لا في زيننا لا في طولتنا. حنا كتجينا كتقيلي تسرطي. سبحان الله اللي كليتي. انت اللي كتهضري على سامية، انت سامية سحرتي ليها، مالكي انت سامية سحرتي ليها. والمشكلة اللي قالتها مسجلينها. المشكلة انا غادي نطلق التسجيل دابا وتسمعوا. خلينا نطلقها. وحدي وديها في راسك، حيدي وديها في راسك، حيدي سمعوا شنو قالت وحده معاها في الدار، شنو قالت على سامية. قالت لي دايرة لها السحر الاسود، مكله اختك. الا كانت اختي مريضه، مريضه في طريقك انت حيت وكلتيها، مريضه في طريقك انت. الصنداله اللي خبيتي ليها في العزاء فاش ماتت ديك السيدة اللي عندك وخبيتي لها الصنداله تحت الناموسيه، شكون اللي قالها لينا؟ قالتها لينا وحده معاك. والمشكل مسجلينها، مسجلينها. غنمشي للمحكمة نوقع اختي سامية شي حاجة. مسجلينها. بغيتي غير المخزن احنا معاك، جري طوالك، حنا عندنا بالبروفات بالدليل. حيت هذاك الشيء غادي يتحط في المحكمة، داك الشيء غيتحط في المحكمة. جري طوالك وحنا نجريو طوالنا. لا عند انا حنا بعدا عندنا البروفات عليك من عائلتك، شنو كيقولوا على سامية، وحده اللي كيقولوا عندنا اسرار كاذبة عليا، قالت لي انا وحده اللي في برا اللي كتحرشيها. حنا بزاف، حنا ما حنا جايبين كروش، وعندنا تسجيل بحال نهضر انا باش غنمشي بحال عندي لكندا. حنا ما عندنا، حنا ما جايبين كروش، ما حنا غاديين عند الحاجي يجيب لي خبيز نوكل به وليداتي، ما حنا يجيب لي كاشير باش نوكل بك. حنا الحمد لله ما غيجيب لي بيتزا، الحمد لله. حنا هادشي كنجيبوه لراسنا. وسيري انت بيعه وبيعه وبيعه طرفك على وديت كيكة، وبيعه حياتك على وديت كيكة، عامرها كورطاجات. يلا وسيري دعيني، عندك تنساي زيدي لي على الدعوة. والله.